من داره وأهلا خيرا من أهله. آمين. ولا تفتنا بعده ولا تحرمنا أجره يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم شفع فيه حبيبك المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين. وشفع فيه أولياءك الصالحين. آمين. بالخصوص سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني. آمين. وسيدنا علي هجويري. آمين. وسيدنا الإمام أحمد رضا. آمين. والصالحين والصالحات ومن اعتقد بهم من أهل الله يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم ارحمنا إذا صرنا ما صاروا إليه. آمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم جازه بالحسنات إحسانا. آمين. وبالسيئات عفوا وغفرانا. آمين. اللهم إنك قبضت روحه في هذا الشهر المبارك المعظم المحرم. آمين. فحرم جسده ولحمه وعظمه ودمه على النار. آمين. برحمتك يا عزيز ويا غفار. آمين. حرم لحومنا ولحوم آبائنا وأجسادنا على النار يا أرحم الراحمين. آمين. اللهم إنه عبدك الضعيف بين يديك وأنت الله. الكريم يا أكرم الأكرمين. الله. اللهم عامله بما أنت أهله. الله. ولا تعامله